عايز تفهم اللغة البولندية زي البولنديين بالظبط؟ طب تعرف إن البولنديين نفسهم بيتلخبطوا في كلمة صغيرة مكونة من حرفين ليها معاني كتيرة واستخدامات أكتر. الكلمة ديت هي بو. في الفيديو ده هتفهم يعني إيه بو وإمتى وليه وإزاي بنستخدمها بطريقة سهلة ما تنساهاش من غير لا تعقيد ولا حفظ على الفاضي، بأمثلة يومية وتدريبات عملية تخليك تستخدمها زي البولنديين بالظبط. وخلي بالك لو ركزت معايا وكتبت ورايا إن شاء الله بإذن الله مستواك في اللغة البولندية هيعلى وتحقق هدفك، وساعتها استاهل منك لايك للفيديو واشتراك في القناة ومشاركة الفيديو عشان الكل يستفيد. أنا اسلام أبو الوفا وده كورس بولندي أونلاين. يلا بينا. بو إيه مشكلتها مع الناس وعاملة قلق ليه ويعني إيه أصلا بو؟ بو هو حرف جر ليه أكتر من معنى وأكتر من استخدام، وكل استخدام ليه الحالة الإعرابية بتاعته. فمثلا لو سألتك هنتقابل إمتى؟ هتقول لي بعد المدرسة، بعد الساعة 7، بعد الساعة 8، بعد الشغل، بعد المحاضرة، بعد الغدا، أيا كان الفترة أو الوقت الزمني ساعتها بنستخدم بو، وساعتها بو يعني بعد الغدا، بعد العشاء، بعد الساعة 7، أيا كان. وزي ما في اللغة العربية أي اسم بيجي بعد حرف جر بيبقى اسم مجرور وعلامة جر الكسرة، نفس المبدأ في اللغة البولندية. بو بيجي بعدها الميستوفنيك، زي ما بنقول في اللغة العربية اسم مجرور وعلامة جره الكسرة، نفس الكلام الميستوفنيك بنقول اسم مجرور وعلامة جره حرف اليو، زي مثلا بوبولسكو، بأرابسكو، بورسيسكو، برتغالسكو، بوأنجيالسكو، بوإشبانسكو. ده بالنسبة للغات. وبرضه الأسماء زي مثلا دوم، بودومو، بارك، بوباركو، ليكاج، بوليكاجو، جيتسكو، بوجيتسكو، بودينيك، بوبودينكو، بوكوي، بوبوكويو، بوودنيا، بوبوودنيو. ولكن الأمثلة اللي أنا جبتها ديت غالبها في المذكر، حالة المذكر. وزي ما اتفقنا اللغة البولندية بتعتمد على الاسم مذكر ولا مؤنث ولا محايد، وكمان آخر حرف في الاسم. فمثلا احنا اتكلمنا على المذكر آخره حرف اليو، في المؤنث بنشيل حرف الاي لأنه اوريدي بيبقى آخرها حرف الاي، بنشيل حرف الاي وبنحط مكانها حرف الواي أو حرف الاي، زي مثلا براتسا، بوبراتسا، بوليتسا، بوليتسا، بلاجا، بوبلاجا. أما لو كان آخر حرف ناعم أو متحرك فبنشيل حرف الاي وبنحط مكانه حرف الاي، وممكن نغير الحرف ده لحرف ال زي بالظبط شكوا، بوشكولا، ستو، بوستولا. هو مش مؤنث بس نفس الحرف الأخير. كوشتشو، بوكوشتشيلا. ولو متلخبط وشايف الموضوع صعب حط اي في الآخر، الأمثلة كتير جدا: تليفون، بوتليفونيا، كنبة، بوكنابيه، ترافا، بوترافيه، شانا، بوششانيه، لاس، بولشة، درابينا، بودرابينيه، اوكنو، بوأوكنيه، اوبياد، بوبياجة، اوجرود، بوأوجروجة. والأمثلة كتير، ولكن لو آخر حرف هو حرف التي هنشيل التي وهنستبدلها بحرف السي، بالظبط زي مياستو، بوميشچا، كوبيتا، بوكوبياتشا، ستودنت، بوستودنشا، كازيتا، بوغازاتشا، وهكذا. وآخر حاجة معانا وأهم حاجة هي الساعة. الساعة بيبقى آخر حرف ال A، بنشيل حرف ال A ونحط مقطع A. أوسما، بوسمي، شوستا، بوشوستي، شودما، بوشودمي، تشاتشا، بوتشاتشي، وهكذا. لو لسه متلخبط في حالة الميستوفنيك في فيديو كامل بكل تفاصيل عن الميستوفنيك ممكن ترجع تتفرج عليه، هتلاقيه على القناة، ولكن احنا النهاردة بنركز على حرف الجر بو. ده الاستخدام الأول لو كنا بنتكلم عن فترة زمنية معينة: بعد المدرسة بوشكولا، بعد الشغل بوبراتس، بعد المحاضرة بولكسي، بعد الساعة 7 بوشودمي، بعد الساعة 6 بوشوستي، بعد الغداء أو بعد العشاء بوبياجي. ولكن لو بنتكلم عن المكان فنفس الحالة الإعرابية مش هتتغير، ولكن المعنى ذات نفسه هيتغير لعلى مكان أو عبر مكان أو حول مكان. وأهم حاجة يكون فيه حركة، لأن لو مفيش حركة هنستخدم في. مثال عشان يوضح الفكرة: كتو خوجي بو كانابيه، القطة بتمشي أو بتتجول على الكنبة. لو مفيش حركة تبقى في كنبة. بايون خوجي بوشانيا، العنكبوت ماشي على الحيطة. لو مفيش حركة هيبقى في شانيا. خوجيج بودومو، تجول في البيت. لو مفيش حركة هتبقى في دومو. لوبيا خوجيج بولاشا، أنا بحب أمشي في الغابة. لو مفيش حركة هتبقى في لاشا. سخاجة بودرابيانيا، سخاجة بودرابيانيا، أنا نازل على السلم. لو مفيش حركة هتبقى في درابيانيا. سخاجة بو درابيانيا. وأهم فعل بيجي مع بو شوكاج، شوكاج بو بيبليوتيتسا،
Szukać po mieście. بندور في المدينة، بندور في المكتبة. Wracam do domu. Szukam po domu. أنا راجع البيت، للبيت، راجع للبيت، ولكن بدور في البيت. تالت استخدام معانا لبو هو من أجل حاجة، علشان حاجة. أنا بعمل حاجة علشان حاجة، مثلا إيدا بو خلاب، أنا خارج أو أنا رايح علشان العيش، أجيب عيش. بو فودا، أنا خارج أو أنا رايح علشان المية. بو ملاكو، وهكذا. ودي بيجي معاها حالة البيرنج. البيرنج بكل بساطة هي المفعول به العادي بتاعنا، الأكيوزيتيف كيس، اللي هو أحمد ضرب محمد. أحمد الفاعل، محمد المفعول به البيرنج. محمد شكر خالد، محمد الفاعل، خالد المفعول به البيرنج اللي شكر. في العربي بنقول مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتح. في البولندي مفعول به منصوب وعلامة نصبه حرف الإيه، ده في حالة المذكر. أحمد، أحمدة، ستودنت، ستودنتا، ليكاج، ليكاجا، كوت، كوتا، بيس، بسا. فحرف الإيه بنزوده في حالة المذكر الحي زي الأشخاص والحيوانات. أما لو كان مؤنث فأوريدي في حرف الإيه في النهاية، فبنشيل حرف الإيه وبنحط حرف الآ. كوبيتا، كوبيت، فودا، فودا، كشونشكا، كشونشك، أبتكا، أبتك. أما بقى لو كان مذكر غير حي أو كان محايد أو أي حاجة تانية ما توجعش دماغك، خليها زي ما هي. ساموخود بوساموخود، جاتسكو بوجاتسكو، ستو بوستو. توجعش دماغك، ما تلخبطش نفسك. الحالة الرابعة والأخيرة معانا هي زي طلقها بالتلاتة. حرف الب بالتلاتة بيوزع بالخمسة، بالخمسة. بوتش، بوبينش. حرف الب هنا هو بو. وأشهر وأحسن فعل يوضح المثال هو روزداو، وزع. روزداو بودفا، بوتشي، بوشتري، بوبينش. روزداو بودفا، كافاوكي، cukierki, czekoladki. Po raz pierwszy, po arabsku, po pracy, tworzę film, po. فهمنا الحمد لله. نحل تمارين علشان نأكد على الفهم. przyjedę po وعايز استخدم pracę. przyjedę po pracy. spotykamy się po وعايز أقول szkoła. spotykamy się po szkole. idziemy na spacer po وعايز استخدم obiad. idziemy na spacer po obiadzie. idziemy na spacer po obiadzie. To wszystko na dzisiaj. الحمد لله. اتمنى يكون الدرس بسيط وسهل وعجبكم. هسيب لكم في اول كومنت ان شاء الله باذن الله تدريبات اكتر عشان تحلوها، وان شاء الله باذن الله هرد عليكم واشوفكم الحلقه الجايه. السلام عليكم.